جي أعز حاجة عندك كل يوم. ما يكفيش ان عرفنا نخدموا الارض باش تعطينا من كنوزها، ما يكفيش ان كبرنا لازم نقعدوا ديما محافظين على الوصول. الابيدور هي الاصل. بذرة صدق زرعناها كبرناها ولا نهار عليها بخلنا، جيل ورا جيل مسؤولية ورثناها. بعد 50 سنة بذرة صدق زرعناها، محبة لقيناها. سيكام محبة وغرام. ذهبية فاوحة وكل عطر بخيرها سابقة، في كل وقت ما تلقاها كان هي، خاطر هي الحرة والحلوة والذهبية. زيت الزيتون الشعال بالطبيعة التونسية. محليها الحياة مع بريزيدان. أنا نسرين، جيت اليوم باش نعيش الإكسبرينس توب ديليس. اليوم عرفت اللي معامل ديليس موجودين في المناطق اللي تنتج أوفر وأحسن كاليتي متاع حليب، هكاكا يختاروا لكم أحسن حليب أحسن جودة. ديليس ديما في التوب. القيصر بنا تعيش معانا. ميلا ستونوير ديكوراسيون et art de table. OMS طيب كيما un grand chef. ستانلي فير ديزاين فيلينغ. بتم أعز ما تختار. كيفاش باش تغسل الماعون هذا الكل؟ بهذا جبت لك مخير بخيل سانكونا اللي يقضي على أصعب الدهون. قطرة واحدة من بخيل سانكونا تقضي على أصعب الدهون والبقايا اللاصقة. واو يلمعوا. وهذا من المسحة الأولى. بخيل رقم 1 في تونس. من 32 كانديدا بعد الدور الأول والدور الثاني وصلوا 12 متشارك وبداوا يقربوا إلى حلم اللقب باتل شيف. وتوا باش نتعرفوا على 6 متشاركين والمبالغ المتبقية اللي باش يلعبوا بهم في أول حلقة من الدور الثالث. المبلغ المتبقي رفقي سويهي 70 مليون. 12 مليون رفق. 8 ستوب. 8 ملايين. 250 جرام كانوني ب 8 ملايين. تحب المقرونة. المبلغ المتبقي الجليلة البوهيني 72 مليون. 12 جي. مبروك جي. 3 ملايين. 8 ملايين جي. ستوب. 5 يا جي. 5 ملايين. شكون اللي باش يتعاقب بدقيقتين؟ المبلغ المتبقي لاسكندر البرهومي 62 مليون. 3 اسكندر. 7 اسكندر مبروك عليك. 28. 28. لا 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 لا. مريم بالي تبقى لها 90 مليون. مريم 4 ملايين. 4 ملايين مريم. المبلغ المتبقي رانيا الهيشري 93 مليون. 7 رانيا. مبروك رانيا. سفيان بالحاج صالح مازال عنده لحد الآن 100 مليون.
عسلامة، مرحبا بكم في حلقة جديدة من باتل شيف. اليوم أول حلقة في التروازيام تور. كيف ما شفتوا في الدوزيام تور تعداو لي 12 كونديدا اللي باش يكونوا موجودين معنا في التروازيام تور. كيفاش عملنا في التروازيام تور؟ لي 12 كونديدا قسمناهم على 2 جروب، 6 باش يلعبوا كونتر بعضهم، والحلقة الجاية باش يلعبوا 6 كونتر بعضهم. الستة اللي باش يلعبوا كونتر بعضهم اليوم باش يخرجوا منهم زوز ويترشحوا 4 للتور اللي بعده. كيف الستة الجروب الثاني باش يخرجوا منهم زوز ويترشحوا 4. تروازيام تور فيه برشا حاجات جديدة والحكاية باش تزيد تصعب أكثر وأكثر. معناه كيما شفتوا في البريمير ودوزيام تور فما ليسبري ديكيب، فما ليسبري نتاع الكوتش مع ليكيب نتاعو. توا لا، توا ذراعك علاف وانت وشنو عندك في يديك. اليوم عندنا انفيتي تري سبيسيال بالنسبة لي أنا، من أحسن لي شيف اللي عندنا في تونس، صديقنا وخونا الشيف جيست اليوم اللي بحذانا علي ديلي. مرحبا يا لولو. عايشك. عرف بروحك. Merci pour l'invitation. Ali, c'est un chef, c'est un jeune chef qui a commencé la cuisine très très tôt. Quand il était jeune, il a commencé à travailler à Tunis. Après, il est parti en France. Il a fait l'Institut Bocuse. Il a fait un bachelor. Il a fait un master. Après, il a travaillé en France. Il est rentré à Tunis. Il a fait beaucoup d'expérience. Il évolue. Il développe bien sa carrière. Et là, il est chef aux États-Unis. C'est quelqu'un de bien. Il est très créatif dans ce qu'il fait. Il est très ambitieux. Il veut toujours évoluer. Je connais Ali, c'est un ami. Il essaie toujours d'avancer le maximum, quelles que soient les conditions. Donc il a commencé à travailler très très tôt et là c'est le mérite qui est en train de payer. واضح كيما كنت نقول لكم تروازيام تور شيف وفيق باش يكون كاسح. المرحلة هذه سافا دوني ان ايلون جديد، باش يعرفوا زاد كيف الريتم راه مش يقوى، وحتى لي زيبروف باش يقويو، وهذاك صار حتى في لي زانغريديون ميستير وكل شيء. شيف محمد امين حاج، شنو الامور؟ وجهك منور ما شاء الله. منور يا حاج. حاج تروازيام تور نجمو نقولوا ذراعك علاف. اي بيان سور ذراعك علاف، تو باش تظهر ابريتو من 32 قعدوا كان ال 12 هذم اون برانسيب هذم الزبده نتاع ليميسيون. شوفوا كاسكو باش يعملوا لنا في اللي 8 ايميسيون اللي قعدوا من البروغرام. واضح. ما نطولش عليكم، نستقبلوا مع بعضنا لي 6 كونديدا اللي باش يلعبوا اليوم. سفيان، جيجي، رانيا، مريم، رفقي، اسكندر. مرحبا. في فورما؟ وصلتوا المرحلة متقدمة في باتل شيف. اليوم أول باتل في التروازيام تور، 4 باش يكملوا معنا باتل شيف وزوز باش يغادرونا. يا مريم فما برشا حاجات متاع شمايت جديدة، ردوا بالكم، ركزوا. ودي فيه تاخذوه من عند الجيست متاعنا اليوم شيف علي ديلي. Alors اليوم on a sélectionné حاجة سهلة ياسر واللي هي تنجم تكون صعيبة برشا. Donc on a sélectionné le thème, il va être le poulet rôti. Ce que c'est qu'un poulet rôti هو جانا avec les Français, جانا مع وقت الاستعمار. Ou c'est un plat qu'on a intégré dans notre cuisine واللي ولينا ناكلوه في الفطور وفي العشاء ونهار السبت ونهار الأحد ولا نهار الاثنين. Donc le plus important c'est que c'est un plat difficile à faire. علاش؟ خاطر il faut une chaleur اللي هي طالعة برشا. Donc il faut avoir une peau croustillante, il faut que la viande soit juteuse et on vous laisse libre au choix par rapport aux garnitures نتاعكم. N'oubliez pas la sauce s'il vous plaît. Et bonne chance et que le meilleur gagne. يجي تخمم فيه الديفي هو ديفي هكا تحسه سهل، مي ريالمون سي ان ديفي لازمه شويه تكنيك، معناها
لازم الكويسون نتاع الدجاج تكون ميتريزي، لازم البو تكون كروستيونت، لازم الديكوب نتاع الدجاج من بعد تكون كوم يلفو. هذا هو الديفي اليوم. بون كوراج لكم الكل. واضح، ميرسي بوكو. نجموا تغادرونا لشيف جوري قبل ما نلانسي الباتل. عندكم 3 دقائق في ام جي باتل شيف باش تقضيو قضيتكم، باش تعملوا الديفي اللي قالوا لكم الجوري. 1 2 3. وتوا جي وقت ام جي باتل شيف، وكيما قاعدين نراو الخضره والغله الفاوحه وكل ما يستحقوا لي كونديدا في ديفي نتاعهم من لحومات فرشكه وفحاتنا التونسيه موجوده ومرصفه بطريقه سبيسيال سهل عليهم القضيه، وهذا اللي عودتنا به ام جي في مغازاتها الكل. 3 دقائق بداو، والمتسابقين السته دخلوا هزوا لي بانيي وبداو قضيتهم. سفيان ورفقي تواجهوا طول غيون الخضره والغله. سفيان اخذ قرون فلفل اخضر، ربطه جناريه وربطه لفت. ورفقي يختار في كعبات برقدان. سفيان اكيد ما نساش بخيل لنظافه البوست ترافاي نتاعو وزيت الزيتون الشعال. وقت اللي رانيا خديت بركه دجاج فرشك. في وقت اللي جليله تختار في كعبات سفناريا وكعبات فاقوس وقرون فلفل حارين. سفيان ورفقي من غيون ليتيه خذيو زبدة ديليس وجودة القيصر كريم ليكيد ديليس. رانيا تختار في فحة العادة والعويد. جليلة اسكندر ومريم مازالوا في غيون الفرشك. جليلة خذيت كعبة بطاطا وقنارية، ومريم كعبة بتنجان. جيجي ما نسيتش كعبة ليتو، واسكندر قرون فلفل حلوين، وحفنة جلبانة. مريم ورفقي تلاقاو في ريون لفاحات، خذاو شوية فلفل أكحل على شوية فلفل أحمر شيح مهروش على شوية تابل. الوقت قريب يوفى، ولي كانديدا يكملوا في القضية اللي نقصتهم، شوية معدنوس على شوية فاحات على شوية روز وفاكهة. ورانيا ما نسيتش سبريل لنظافة الماعون، وهكا يكون الوقت وفي، ولي كانديدا كالعادة مطالبين باش يغادروا ام جي باتل شيف. الديفي متاع اليوم ساعة و4 دراج، وكل 20 دقيقة باش ندخل نعمل لكم اونشير. هذاك علاش في الكونتور باش تلقاو 20 مينوت. تو في 20 مينوت ندخل نعمل الاونشير متاعي ونخرج وتكملوا خدمتكم. اليوم فما 4 اونشير. فما دي اونشير قدم تعرفوهم لكن جددنا فيهم فازات، وفما دي اونشير جدد لا أراك الله مكروه. لو بروميي اونشير يا جيجي قديم تعرفوه، اللي هو لو برودوي مونكون. لو برودوي مونكون اليوم هو كريم فريش ديليس. عندنا 4 كريم فريش ديليس. فما حاجة جديدة، اللي يشري الكريم فريش ينجم زاد يدخل في اللونشير اللي بعده ويشري الثانية. كيما ينجم يشري 3 وكيما ينجم يشري 4. يخلي صحابه بلاش كريم فريش. يحرم على الناس الكل. يحرم على الناس الكل بفلوسه. فلوسه يعنقر كبوسه. وفما حاجة أخرى جديدة في اللونشير. اللي اللونشير ما عادش باش يبدا بمليون، باش يبدا ب3 ملايين. به 30 سكوند. كريم فريش الأولانية ب3 ملايين. 4 5 6 عند شكون؟ 6 عند سفيان. 7 راني. 8 9 رانيا. ستوب. 9 ملايين.
30 سكوند. الكريم فريش الثانية شكون ياخذها؟ نبداو ب3 ملايين. 4. 4 جيجي. 5. 5 سفيان. 6. 7. هز الفليجة سفيان، شاد صحيح. ستوب. ثلاثة ملايين. 4. 4 مريم. 6. 6 اسكندر. 6 ملايين. اخر كعبة كريم فريش. 30 سكوند. 3 ملايين. 4. 5. 5 رفقي. ستوب. 5 ملايين كريم فريش. السوق ماشي وزيد انا اغلى واحدة. ساعة و4 دراج ديفي. 20 مينوت الأولى توا تقابلوا في 20 مينوت الثانية في أونشير جديد. توب كرونو. فرق كبير بين دوزيام تور تروازيام تور. قبل كان ترافاي اون ايكيب، ترافاي على شين، كوفريو بعضنا، نعاونوا بعضنا، مي توا كل حد يلعب لصالحه هو. فما ستريس جديد، فما دوغري يطلع في كل شيء. وصلت للستاج اللي يا تربح يا تخسر، وانا برمي الناس ما نحبش نخسر، نحب نربح. وصلنا بقينا 12 كونديدا، معناها كلها لازم تخاف من بعض. اليوم روسيت بار تكنيك، روسيت تيبيك الكوزين فرونسيز، بولي روتي. ما تنجمش تكون تغلط فيه، وما تنجمش تحط افاحات تونس في بلا تيبيك اون فرانس. حاجه ما تجيش، معناها حاجه صعيبه مع الضغط نتاع الوقت. ان شاء الله اللي ما خذاوش كريم فريش ديليس ان شاء الله يعملوا حاجه باهيه، صوص باهي ان شاء الله يلقاو الحل. عجبني اسكندر، عجبني. كيف؟ لا معلم هذاك. هو تبارك الله عليه امور الدجاج والفلاوات واللحم رابيد رابيد رابيد.
زبد زبد. Gigi, bonjour. مرحبا. Ça va? الحمد لله. شو عندك؟ Qu'est-ce que tu es en train de préparer? عملت بولي او فور في ساشي اون ساشي وباش نعمل معاه دي زارتيشون لاميل صوتي بالزيتونه. ولي كيفاش باش تعملهم؟ لاميل هذوما نغسلهم بالقارص. دابور؟ اي بيان سور نظفهم ونحيلهم ومن بعد نقصهم اون لاميل. نعملهم بالسيترون باش يقعدوا بيض. ومن بعد جو لي سوت افيك دو لاي دو لويل دوليف. هذاك بويون دو بولي بور لو كوسكوس. بويون. سرقت شويه من الدجاجه. هذه شو ملح؟ ها؟ هذه شويه ملح ولا؟ نو. pas assaisonné, hein? Non, non, non. Fais attention, il faut assaisonner. On met toujours un peu de sel dans le bouillon. Ok. D'accord, on met toujours un peu de sel dans le bouillon, comme ça. Ok, chef. D'accord, allez, bon courage. Merci beaucoup. Merci. Ah, il y a de la betterave là. oui. Ah, il y a de la couleur. Oui. C'est joli. Merci. Donc, نحضر في البوري نتاعي. Pourquoi pas نعمل ريفيزيتين بدل purée de pommes de terre. purée de pommes de terre. وحطيت فيها un peu de betterave. Oui. Ouais. علاش؟ هكا pour avoir une bonne couleur. D'accord. ونحضر في باش نعمل كيف بيتراب باش نفلق الجونجون قارص زيت ملح باش نخليه سانفوز يرخي روحه يسيب بنته ومن بعد نستعملهم في الدغيساج. Et le poulet rôti? هاكا قاعد يتسيبه وفي دومي كويسون لهنا وبعد دومي كويسون في الفوق. D'accord. D'accord. أنا بولي روتي. تحس فيك هكا ها؟ واحدة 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 واحدة. عليه. دونك عملنا بولي روتي. أي. وباش نعملوا بوم écrasée. Poulet rôti, pomme écrasée. Pomme écrasée avec aubergine. Non, poulet rôti. Ouais. Et pommes de terre avec tapenade. Avec des tapenades. Tapenade tachno. D'olive, tapenade d'olive. Oui. Et gratin d'aubergine, D'accord. هذه شنو هذا؟ هذيك بوم écrasée باش تعمل. بوم écrasée. Et ça c'est pourquoi؟ تعرف شنو هذا؟ باش تعمل كيف؟ Jus de poulet, là où quand ça brûle, le dvelk. Oui. Et il faut vraiment pas que ça brûle. Les barquettes, les jeans, comme ça, le plan de travail, etc. Ok? Tout de suite. Il y a de la pomme noisette, Tony, Zao. Oui, chef. باش نعملوا بوم نوازيت بولي روتي كاروت glacée. اي وعملت une sauce. باش ناخذ انا pour moi la sauce elle est très importante. باش ناخذ الجو باش ناخذ جو عملت جو دو كويسون والغارنيتور اروماتيك اللي تمشي مع الروتي مع نتاع الدجاجه الزوز معناها لي بارول نتاع الدجاجه وخدمت الاسيزونمون نتاعك شنو نتاع الدجاج خدمته؟ تان روماران سيترون اي شويه بوارو شويه اونيون بوافر اون غران بلون نوار. Ça c'est pourquoi? القصد باش نديكورتيكيه نكلاتيه ساعه في سوتوا ديكورتيكيه باش نخليه يدلس شوي. Très bonne idée. J'aime bien ça. باش يكسر لاسيديتي خاطر لنا الصوص بنتعامل على البور لا هذه باش تمشي فيها بوم نوزيت باش يصعب وهذاك باش Très bonne idée. ميرسي. Très bonne idée. كمل. كي دار شيف علي بدا يشوف لنا في لي بوست يسال فينا على الخدمه شنو هي التكنيك خدمت بيه شنو هي الغارنيتور نتاعك شنو هي كذا
حبيت نبين البولي روتي على كلاسيك. نعرف بولي روتي فواحد اورانج جونجون. من الداخل حطيت ميربوا وحطيت اورانج حطيت اونيون في وسط الدجاج. اي باش وتوا قاعد نعمل في كولوراسيون تاع الدجاج قاعد نعمل في البولي. الكانيتور باش نعمل بتي بوا فولوتي نتاع بتي بوا بالماء بتي بوا سوتي. بس معك الدجاج ما تحبش. باش نعمل شوفلو. لا صوص نتاعك عندك صوص؟ لا صوص نتاعي باش تكون هي الجو عندي لهنا فوق حضرته باش يكون الجو نتاع البولي نتاعي اللي شيتي. صوص il faut avoir des sucres. وقت اللي يشدوا السكر وقتها سوا جو في ان ديغلاساج ولا حاجه باش تعطيني اكل الصوص هذيك. كون سي كو دو بور. جوست توا بور لو مومون باش نزيد ديغريسي من بعد مي جوست توا الكولوراسيون تاع الدجاج. داكور جينيال. برافو مازال. شو احوالك بابا؟ صافا؟ الحمد لله. لي كاروت طومبي؟ نعم. شو عندك؟ باش نعمل عملت عملت الدجاج روتي مفوحته بالمواد مسكاد وبازي وتاع وروماران وكل شيء وعملت مرفوع حطيته. باش نعمل بومبيري باش نعمل كاروت جلاسي باش نعمل اناناس جري. هذا حطيت فيها شويه سكر حطيت وباش نعمل بتي بوا. عندك صوصي؟ عندي صوص باش نعمل صوص. جيزة باش ناكل من الجوية هذاك. خويا الصوص il faut qu'on puisse voir un petit peu البلاط قاعد يخرج ولا فهمت. avant sur la purée avant sur la sauce. ديما راهو أول حاجة تعملها la cuisson et la sauce. شوية كي جاني الشيف اللي دايدالي خفت ربثني من الأول كي دار بحذايا ما معناها خلاني ملاشي على الآخر. قال لي سي بيان كمل. وقتها لاشيت شويه انا فرهت ما يخليكش معناها كيما الشيف وفيق. كان دخل شيف وفيق راهي سي هكا وقعد على الراح مشي. En fait, شفتهم ils avaient fait du bon travail au début. Donc ils avaient les bonnes techniques, etc. فما منهم qui se sont démarqués. Les idées, ça, on peut en avoir, mais si on n'a pas une bonne technicité, plutôt les haja qui n'est pas évidente. Mais aussi, ce que j'aimerais leur dire, c'est que la cuisine, c'est un moment de concentration, en fait. Quand on est en train de cuisiner, il faut être concentré. Sinon, on peut oublier la sauce, on peut oublier l'assaisonnement, on peut oublier barcha hajat. « 15 minutes 45 secondes في 20 minutes الثانيين. minutes 30 وقف الكرونو 15 minutes 30 توا في 20 minutes الثانيين. عداو منهم 5 minutes 30 توا 14 minutes 30 مازالوا باش نعملوا لونشير الثاني. الاولاد ركزوا معايا مهم برشا اللونشير هذايا اللي هو لونشير نتاع لانغريديون ميستير.